واحده صاحبتي كانت داخله تنشر الغسيل والبلكونه في اوضه ابنها، لقيته ارتبك كده واتخض وراح قفل اللابتوب على طول. في ايه يا ابني؟ قال لها مفيش يا ماما انا اتخضيت. في ايه؟ والواد كان شكله غريب. فضلت تفكر هو ليه عمل كده. المهم سابته وخرجت، بس الفار بيلعب في عبها، وقعدت تفكر ان هي لازم تعرف ايه اللي بيحصل، لغايه ما نزلته يشتري لها حاجه وفتحت اللابتوب، لقت بلاوي، لقت الواد بيتفرج على حاجات قبيحه. انا جايه لكم علشان اقول لكم نعمل ايه في مواقف شبه كده. اول حاجه اعرف ازاي اصلا ابني مدمن الحاجات دي ولا لا. انا هقول لك بقى يا ست الكل، لما تلاقي ابنك قاعد على موبايله كتير جدا ما بيسيبوش من ايده، حتى هو داخل الحمام بياخده معاه. تاني حاجه بقى باسورد الموبايل مش راضي يديه لحد خالص، حتى امه وابوه. تالت حاجه اما تيجي تقعدي جنبه تلاقيه ارتبك كده وخاف وقام قفل الشاشه، تلاقيه بقى مش نشيط وخملان ومش راضي يروح تمارينه زي الاول وعلى طول قاعد في البيت. ولو لاحظتي سلوكه بقى هتلاقي كده ان في حاجه في شخصيته مش مظبوطه، هتلاقيه يا مكسوف قوي يا بجح قوي مع اي بنات بقى، اصحابه، جيرانه، من العيله. ولو ركزتي شويه مع كلامه هتلاقي بيخش في كلامه كده الفاظ مش كويسه. كل الحاجات دي بقى كده جمعيها في دماغك، ومش لازم تقفشيه كده، انت لازم تفهمي على طول ان هو بيتفرج على الحاجات دي. هنا بقى الامهات بتتقسم لنوعين، نوع يزعق وتتنرفز وتتعصب وتضرب وتشتم وتروح تقول لابوه وتسخن ابوه عليه، طبعا ده هيخلي الواد يعاند وهيخليه يبجح ويرد عليكي. ده اسلوب مواجهه مش صح. مش معنى كده ان احنا ما نواجهش، لا نواجه بس بالعقل، زي النوع التاني من الامهات العاقله اللي بتقعد تفكر وتتصرف بالراحه. ازاي؟ بتلاحظ كل الحاجات اللي انا قلت عليها وتقعد تفكر تقول لباباه ولا تتصرف هي. بتلاقي ان هي لازم تقول لباباه وتشركوا معاه، ويبداوا هما الاثنين يلمحوا لابنهم من بعيد لبعيد علشان يشوفوا المشكله فين وليه ابنهم اتجه للحاجات دي. بس انا عايزه اقول لك بقى على شويه حاجات وانتي بتتصرفي تكوني واخده بالك منها. اول حاجه ما تحرجيهوش قدام حد، وخصوصا لو عنده اخوات بنات. تاني حاجه بلاش السياحه، ده ابنك برضه وهتزعلي عليه. تالت حاجه ما تمنعيش عنه النت، بس تحددي الوقت اللي هيقعد عليه، مش ليل ونهار قاعد وانتي مش دريانه. رابع حاجه تعالوا نشوف هو ليه بطل يروح يلعب رياضه، ما جايز حاجه ما بيحبهاش، ندور له على نوع رياضه تاني. خامس حاجه بقى انك تتناقشي معاه وتتكلمي معاه بالراحه وبهدوء وتشوفيه هو ليه وصل لكده، وتتفقي معاه اتفاق رجاله انه مش هيتفرج على الحاجات دي تاني، وتحسسيه انك واثقه فيه ومصدقاه لما يقولك ما بتفرجش. واحده واحده هتلاقيه بيتكسف على دمه وبيبطل يتفرج على الحاجات دي، وانتي هتلاحظي وتاخدي بالك ان سلوكه اتغير. ودايما حسسيه انه ليه راي في البيت وليه كلمه، حتى لو هتمشي له كلمته مره علشان تحسسيه انه ليه راي، وتشغليه معاكي طول الوقت في اي حاجه تخصك وتخص البيت. وقبل ما تقع الفاس في الراس وانتي عارفه ان ابنك داخل على سن مراهقه، لازم الاب هنا يكون ليه دور، وتخلي بابا يقعد معاه ويتكلم معاه ويعرفه ايه الصح بدل ما يسمع من بره. هو في الاخر لازم يقعد معاه ويوعيه علشان ما يلجاش لحاجه حرام وغلط. في بلاد بره بيدرسوا الحاجات دي في المدارس، فالعيال بتكبر واعيه وعارفه. هنا بقى ده دور البيت ان هم يفهموا ويوعوا، وبلاش نحط راسنا في الرمل زي النعام. ابنك كبر وبقى شاب وعادي جدا انه يغلط. المهم هتتعاملي مع الغلط ده ازاي، بالعقل ولا بالعصايه، لانك لازم تعرفي ان دي لحظه فارقه في حياته وهتشكل شخصيته قدام. وبلاش تعلقوا لهم المشانق، الجيل دلوقتي فاهم وعارف كل حاجه، فاحسن حل انكم تتناقشوا وتتكلموا معاهم. ما تتنرفزوش وما تتعصبوش وما تضربوش، كل ده غلط في غلط ومش هيودي النتيجه. قولوا لي بقى في الكومنتات هتتعاملوا مع اولادكم ازاي لو لقيتوهم بيتفرجوا على حاجات وحشه.